لكم قناة وصفات طبيعية مع رشا، بنقدم لكم كل الوصفات الطبيعية. والنهاردة وصفة ممتازة جدا للشعر، بتدينا ترطيب وتسميك للشعر. احنا هنحضر البودرة دي معانا النهاردة، والله بجد اسمها البودرة السحرية للشعر، لان فيها فوائد عظيمة جدا للشعر. بترطب وبتكثف وبتنعم وكمان بتغير لون الشعر. الناس اللي عايزين لون اشقر طبيعي، البودرة دي كمان هتساعد معانا. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش اختكم رشا في لايك حلو منكم ودعوة من القلب، وكمان اعملوا شير للفيديو ده عشان الفيديو ده حصري والأول مرة على اليوتيوب. طريقة عمل البودرة السحرية دي للشعر. يلا بينا نعرف المكونات، والمكونات بسيطة جدا ومتوفرة، ونعرف طريقة التحضير ازاي، لان هي على 3 خطوات ولازم تتبعوا الخطوات كويس قوي. اتفرجوا معايا للاخر، بس هسيبكم في انترو صغير كده للقناة تتعرفوا على القناة. ويلا بقى نبدأ في أول مكون معانا. بس طبعا احنا عقمنا الأدوات اللي بنشتغل بيها وعقمنا السطح بتاعنا. وأول حاجة معانا هي بيض السمان. بيض السمان ليه فوائد عظيمة جدا للشعر، لأنه مليان بروتينات ومعادن مفيدة جدا للشعر زي البيض بتاعنا العادي، بس يمكن ده كمان أكتر عشان خاطر بتبقى البيضة بخيرها كده زي ما بيقولوا، ما بيبقاش محقون. فانا استخدمت النهاردة بيض السمان بدل البيض العادي. ممكن نستخدم البيض العادي، ممكن نستخدمه، وهسيب لكم في شاشة النهايات الوصفة بتاعة الفيديو العادي. طبعا انا هنا خدت 18 بيضة، لاني هاخد 12 بيضة البياض بالصفار، وهاخد 6 بيضات الصفار بس. تمام. هنبتدي هنا بقى نكسر البيض بتاعنا. زي ما انتم شايفين انا هنا بكسر البيضة كلها. وطبعا بيض السمان متوفر في اي سوبر ماركت. طب لو انا ما لقيتش بيض السمان اعملها بالبيض العادي ممكن، بس طبعا مش هنعمل نفس الكمية لان حجم البيضة اكبر. طب اعمل قد ايه؟ هنعمل 7 بيضات، وهسيب لكم الفيديو في اخر شاشة النهايات. هنا انا هبتدي بقى افصل الصفار عن البياض، فطبعا انا فصلت الحتة دي عشان ما اطولش عليكم، لانه بصراحة خد مني وقت شوية عشان اوصل للنتيجة دي. اهم حاجة تتأكدوا ان البيض طازة. انا كنت طبعا بفصل بضاية بضاية في طبق لوحدها، عشان لو في بيضة بايظة ما بوظش بقيه البيض كله. هنا هاخد معلقه كركم كبيره، معلقه اكل. واهم حاجه اتاكد ان الكركم ده كركم تجميل مش كركم اكل، لان طبعا كركم الاكل بيبقى مضاف عليه توابل ممكن يعمل حساسيه في فروه الراس. عشان كده لما في ناس كتير قوي بتعمل الوصفه وتحصل معاها نتيجة عكسية، بيبقى من استخدام المواد غلط. هنا انا حطيت كمان معلقة اكل كبيرة من البابونج او الكاموميل، وده كمان بيديني لون حلو للشعر. يبقى انا هنا البودرة بتاعتي دي هستخدمها. وهنا انا جبت الهاند بلندر عشان حلين اخلط المكونات قدامكم. لكن طبعا انتوا لو مفيش هاند بلندر هتخلطوها في الخلاط عادي او بمضرب البيض. لا، عشان يعني الاسئلة دي بقى اللي بتجيلنا في الكومنتات. لو البابونج مطحون ممكن تخلطيها بمضرب البيض، لان هتبقى المكونات كلها مطحونة. لكن البابونج مش مطحون، لازم يا هاند بلندر يا خلاط. هنخلط كده لمدة 10 دقايق. لازم نخلطها كويس قوي عشان ندخل فيها الهواء، ويبقى البيض مع الأعشاب هاش، ويبقى يديني القوام اللي أنا عايزاه. هنبتدي كده نخلط 10 دقايق أو ربع ساعة كمان، طبعا مع الفصل ونريح ونخلط عشان تديني الوصفة القوام المظبوط وتبقى كل المكونات اختلطت مع بعضها. هخلطها كويس وهرجع لكم تاني. وهنا كده بعد ما خلطتها كويس زي ما انتوا شايفين، هبتدي اجيب بقى هنا بايركس، وهبتدي اصب كمية قليلة جدا عشان الطبقة بتاعتي تبقى رقيقة جدا وتبقى هشة جدا. يعني انا هنا كمان الطبقة كانت معايا سميكة،
بس انا بعد ما قلت اعملها في البايركس، قلت ممكن يكون مفيش حد مثلا عايز يشوف الوصفة دي ويعملها، يكون ما عندوش بايركس، فاستبدلت البايركس بالطواجن الفخار، وهتشوفوها في الجزء اللي بعد كده. انا هنا بقول لكم الكمية عملت معايا الكمية ديت، بس انا بعد كده عشان ادخلهم على التسوية او التحميص بمعنى اصح، نقلتهم في الفخار اللي انتوا شايفينه ده. شايفين الكمية قليلة قد ايه؟ ما بتتعداش النص سنتي من الارتفاع بتاع الفخار، ودي خطوة مهمة جدا. طب ليه احنا ما بنحطش كمية كبيرة؟ عشان لو حطينا كمية كبيرة معانا هيعجن الخليط بتاعنا، ويستحسن ان احنا نفرده كمان. انا هنا سويته في الاير فراير، عشان كده حطيته في الفخار ده. لكن انتي هتحطيه على صينية مفرودة، وتحطي ورقة زبدة وتحطيه في الفرن، هيبقى معاكي اسهل بكتير. لكن انا هنا عشان التصوير ومستعجلة، بس النتيجة هي لان انا الفيديو التاني انا عاملاه في الفرن عادي. تمام. لحد كده الخطوات سهلة وبسيطة. لو وصلتي لحد هنا ما تنسيش تحطي لايك، وتكتبي في التعليقات اذا كنتي عملتي وصفة من وصفاتنا ولا لا. بصوا انا هاخد دي بقى احطها، وهنا بصوا اهي شكلها عامل ازاي، هشة وناشفة. طبعا انا بقلبها بالمعلقة، عشان لو في جزء برضو منشفش معايا كويس، برضو بدخله تاني 5 دقايق. بفضل اتابع درجة الحرارة لحد ما بوصل للقوام اللي انا عايزاه. لازم لما امسكها بايدي كده بعد ما تبرد تكون بتخروش، دي نقطة مهمة جدا، لاني لو لسه ما نشفتش هتبوظ معاكي، ولو طحنتيها وهي مبلولة برضو هتبوظ معاكي. لازم تنشف تماما. هنبتدي بقى نقلبها كده، نشوفها نلاقيها كلها بتخروش معانا، يبقى هنا كده انا وصلت للقوام اللي انا عايزاه. انا هسيبها تبرد، وبعد كده بصوا هنا انا لقيتها طرية، فهدخلها تاني 5 دقايق في الميكروويف عقبال الطاجن التاني ما يتعمل معانا. وبفضل كل شوية اقلب فيها، وبفضل كل شوية. بصوا هنا انا لقيتها معجنة خالص وسخنة، طبعا لساعتني، خدوا بالكم. بصوا لقيتها معجنة خالص، لا كده ما تنفعش. انا بقول لكم ممكن يكون الفيديو معاكم طويل شوية، بس معلش عشان ما نعملش الحاجة غالية وما نبوظهاش. بصوا هنا هي خلاص وصلت معايا للقوام اللي انا عايزاه، اللي هي تبقى مخربشة. لما امسكها كده بايدي تلاقيها ناشفة كلها، بس طبعا هي سخنة. بنسيبها تبرد تماما، وبعد كده بنطحنها كويس جدا. كده هي وصلت معايا للقوام اللي انا عايزاه. هجيب بقى المطحنة بتاعتي، وانا للاسف الخلاط بعيد، انا كنت عايزة اطحنها معاكم بس الخلاط بتاعي بعيد وحجمه كبير، ففي التصوير الزاوية بتاعته ما بتجيش حلو. بس انا هوريها لكم وانا بحطها في المطحنة اهي. ادي اهي بودرة البيض معانا حطيناها في المطحنة. اهم خطوة يا جماعة نستنى لما تبرد تماما. كده خلاص انا حطيت كل الكمية معاكم زي ما انتوا شايفينها. بصوا بتبقى فيها نقط كده غامقة وفاتحة بتبان بقى في الطحن. انا طحنتها ورجعت لكم، وده بصوا شكلها كده بعد ما اتطحنت. طبعا هي عشان لسه دافية شوية حتى بتنزل معايا من المطحنة بصعوبة، لكن طبعا لو جفت تماما مش هيحصل معاكم كده. بس بصوا هي ناجحة 100%. بصوا اهي انا بدوس عليها بتتفرد معايا، بس طبعا هي لسه دافية. انتوا تستنوا عشان طبعا احنا بنبقى مستعجلين عشان ننزل الفيديو في ميعاده. طريقة استخدامها هننزلها فيديو، وهنعمل منها وصفات كتير جدا. اهم حاجة بقى طريقة الحفظ. بنحطها ببطرمان جاف ومعقم. انا بفضل بحطها انا بصراحة في الفريزر، ووقت ما بعوز بطلع منها مثلا معلقة. بصوا اهي، بصوا بودر خالص ما شاء الله اللهم بارك، يعني الوصفة ناجحة 100%. بحطها في الفريزر، بطلعها مثلا باخد معلقة قبل الوصفة مثلا بتاعتي بربع ساعة بنص ساعة،
ببقى مجهزاها في حاجة صغيرة عشان ما تبص مني. وكده ده الشكل النهائي بتاعنا لبودرة البيض. البودرة السحرية لبيض السمان الرهيبة في تنعيم وتكثيف ولمعان الشعر، ترطيب الشعر، بروتين طبيعي للشعر، يعني فوائد عظيمة جدا. كل الفوائد هكتبها لكم في صندوق الوصف. الوصفة حصري على اليوتيوب. أتمنى الوصفة تعجبكم، شاركوها مع أصحابكم عشان أكبر عدد من الناس يستفاد. واكتبوا لي في الكومنتات إذا كنتوا جربتوا وصفة من القناة وناجحة معاكم ولا لأ. شاركونا في التعليقات بآرائكم، وأتمنى تكون فكرة الفيديو عجبتكم، وأشوفكم في فيديو جديد وفكرة جديدة من قناتكم، قناة وصفات طبيعية مع راشا. ولو انتوا بتحبوا الوصفات الطبيعية يبقى ده المكان المناسب ليكوا. سلام وليس ختام، واسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.